صباح النشاط والأجواء الحلوة، تعالوا نخبز اليوم. طبعا كلش هواية تتكرر أسئلة، ليش كل هاي الكميات الخبز تخبزونها؟ كلها تاكلونها؟ أكيد كلها ناكلها، بس شنو مو بنفس اليوم. أنا دايم طبعا حتى بالعناوين أكتب لكم يعني أخبز بالأسبوع مرة أو كل 10 أيام مرة. أخبز كل هاي الكميات وأصفطها وأخليها بالفريز مالت الثلاجة، وحسب يعني باليوم شوف إيش قد نحتاج أطلع، يعني أو للغدا أو للعشاء، مو أطلع مال يوم كامل مرة واحدة. بس أنا بالنسبة لي كلش أحب يعني تصوير فقرات الخبز، فشوفوني كل ما أخبز أصور لكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بالقلب الأحمر والمتابعة، وأحبكم أكيد كلش هواية، وانتظروني فيديوهات جديدة ومع مليون ألف سلامة، وأكيد شكرا بعد لمتابعتكم الحلوة.